التيك توك العراقي صار مسرح لكل شيء واي شيء، ترندات غريبه، حركات ما لها معنى، ومحتوى يخليك تحكي ويا نفسك. معقولة هذا واقعنا؟ اليوم راح نشوف ويا بعض شلون صار التيك توك من تطبيق ترفيهي الى اكبر مهزله علنيه. تريد تتونس؟ البيت فارغ؟ اي. زين، اي بنيه بالشارع هيك تشوفها تقلها؟ هسه تصعدي لو لا؟ انت هسه قل لي. لا، تصعدي لو لا؟ شو تريد انت بالضبط؟ ما اريد شيء، تريد اوصلك مش اوصلك. الساعة ايش قلت لي؟ البيت تتونس وياي، تعطيني 50؟ عمي، تصعدي لو تسوين شو اسمه؟ انا يمها براسك هاي؟ يلا ولي، يلا شوف. ها يابا سالمين، هذا عرض استراحة لو شنو؟ بس والله خوش رجال من كسرت جامة سيارته، لان هيك اشكال لازم تكسر راسهم مو بس جامة سيارتهم. بحضاني يا مشلت انا بدي كبرت، بحضاني يا مشلت انا بدي كبرت، عيونك حبيب وشفتك لاني مالاتي داتي داتي داتي. بعد شوية يسوون امتحان رقص بدال امتحان البكالوريا، والنجاح يعتمد على عدد اللايكات مو الدرجات، والمدرس يصير مؤثر، والمناهج كلها من ترندات تيك توك. يابا خلي العقل يشتغل، لان اذا هيك الجيل يتخرج راح نستورد حتى التفكير من برا. المراهقين شنو يشربون؟ يا حبيبي يشربون مي قابل عرق. باكر يسوون ترند جديد، المراهقين شنو يتنفسون، ويحطوا لك مقاطع هواء. 2,000 years later. قلبي يحبك فاتح لك، اخذ التريده وخلني اشتري، بس دمعة عندي ويمك اريد ابكيها، جابتني كلمة وشدت. ترند جمال المراهقات، والله بعد بقت بس يسوون ترند جمال الصف الاول ابتدائي ونكملها. اذا هاي ترندات بعد شوي راح نسوي برنامج مسابقات للاطفال بعنوان منو احلى، وهاي قمة التخلف. وهسه وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبكم المحتوى لا تنسون اللايك وتشتركون بالقناة. وخلينا نكون صريحين، التيك توك العراقي مهزلة، بس احنا نضحك وننتقد ونفهم الواقع. وكتبوا لنا بالتعليقات اذا عجبكم هيجي محتوى واستمر عليه لو لا، ونلتقي بالفيديو الجاي. مع السلامة.